سندوتش عملاق يا جماعه. دي كوكي دي ولا ايه؟ واخده لسعه على الفحم عالميه، مفيش مقارنه والله يا جماعه. لا هنا بقى في فرق يا باشا بقى، تعالى. ده الوحش من اتقل الناس اللي بتعمل برجر في اسكندريه، بشوف فيديوهات عنه معظمها بيتكلموا قد ايه البرجر بتاعه جامد قوي. وده ريبابليك من اوائل الناس اللي حشت البرجر جبنه، 9 فروع في القاهره والعاشر في اسكندريه، دي هتولع. فتعالى بقى اقول لك، لو انت في اسكندريه زيي وعايز تاكل برجر، هيبقى الوحش ولا ريبابليك؟ اول سندوتش معانا وهو البيف من ريبابليك، في مشروم قطعه البرجر، تحت فيه بصل وخس وصوص رانش. بسم الله. البرجرايه محشيه جبنه، في لغوصه كده في الموضوع. تعليق البسيط بس هو صوص المشروم حادق سنه، شويه بطاطس. احلى حاجه بقى عند الوحش اللي هم عاملين علامه عند اسم الساندوتش ده، ما قابلتوش في ريبابليك. ايه ده؟ ايه الاحجام دي يا اسكندرانيه؟ لا هنا بقى في فرق يا باشا بقى، تعالى. العيش بتاعه حلو قوي، شكله لسه طالع حالا. تفتح كده بقى يا باشا، هتلاقي بقى كميه المشروم بصوص الكريمي، وتحت قطعه البرجر انا برضه شايفها كبيره، واخده لسعه على الفحم عالميه. انا عايز اقول لكم ان ريحه طلعت لي اصلا. وتحت فيه خس، خيار، طماطم، بصل. صوص الكريمي ده حلو قوي. لا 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 لا، البنايه هنا يا جماعه حلوه قوي. نيجي بقى في حته اللحمه، حاسس ان انا باكل لحمه مفرومه. متعرفش يا كفته مشويه ولا برجر مشوي ولا حكايته ايه. جامد في كل حاجه. انا حاسس ان الوحش مديك الحاجه كامله، من اول العيش لقطعه اللحمه لصوص الكريم اللي محطوط مع المشروم للخضار. فانا حاسس ان التجربه كامله انا خدتها من الوحش. نشوف بقى الاو جي تشيكن من ريبابليك، عيش ناشف شويه. هنا بقى تلاقي قطعه الجبنه وسلامي وقطعتين فرايد تشيكن، اهي ثابت الكفر بتاعها. هو العيش هنا للاسف مش مستحمل، في تشكيله كده تقريبا في الصوص، بس حلوه لايقه شويه مع السبايسي. بس انا مش حاسس بالبريدنج بتاعها خالص. كريسبي كريمي رانش. يا جدعان ايه الاحجام دي يا جدعان؟ تفتح يا باشا، انت هتلاقي موزاريلا ستيكس، صوص رانش، وجبنه شيدر، وقطعه فراخ انا شايف حجمها كبير شويه. تحت برضه خيار، طماطم، بصل. ما اعرفش ايه الاحجام دي. في قرمشه. هنا بقى في تتبيله فراخ. هناك كنت حاسس بالسبايسي قوي. الطبقه اللي بره دي اصلا طعمها حلو قوي لوحدها. الفراخ والعيش والصوصات عندهم جامدين قوي. انا خدت كميه وطعم وسعر، الوحش طلع وحش. اخر بقى حاجه انا جبتهم من عندهم حب استطلاع، شويه ستريبس من هنا وشويه ستريبس من هنا. نبدا بالوحش يا باشا. 3 قطع ستريبس كبار، بطاطس، علبتين صوص، رغيف عيش، وجاي معاها برضو كاتشب، ودي سعرها 150 جنيه. هنيجي بقى هنا عند ريبابليك، هو صوص واحد وبالصلاه على النبي كده علبه فيها حتتين ستريبس وب 50 جنيه وبلدياتي. بس انا بجد والله العظيم انا ب 50 جنيه اجيب الحتتين دول. بص طريه خالص، ما فيش اي قرمشه في الموضوع. دي كوكي دي ولا ايه؟ ممكن تكون اطياب الله اعلم. ماشي دي 150 جنيه بس. بصوا يا جماعه الفرق، القطعه دي بمقام الاثنين دول. تعالوا نشوف الستريبس بتاع الوحش عشان نقفل الفيديو. اهو اللي تحت بيزمروا سمع القرمشه. الفراخ عندهم حلوه. بص بقى الفراخ من جوه عامله ازاي. الفراخ من جوه بيضه. بص ايه ده يا جدع. وتقوم بقى داخل يا باشا. بالنسبه لي المميزات كانت متجهه للوحش شويه، في البيف وفي التشيكن وحتى الستريبس.